السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنا هيدي سي كلاسي 204. هيدي عنده مشاكل مش مشكلة، فارطين السيارة كلياتها، ما مخليين شي نهائيا، كله مفروض. السيارة ما بتدور الا اذا دكرت المرش تدكير يعني، بس في سبب مغيرين هن الكمبيوتر تبع الفيتيس، مغيرين هيدا السم، الله اعلم شو عاملين فيها العربية. ما كان بدي استلمها بس بنجرب، لكن الريليات كلهم مقبعينهم. خير ان شاء الله. مثل ما ملاحظين انا هلا حاطط على الكمبيوتر تبعت الفيتيس هذا الكان بوست، كان هاي كان لو، بطفي الكونتاك، بيعطيني 15 كيلو اوم. هذا 15 كيلو اوم منه عاجبني ابدا. ولاحظت على شغله هون على هيدي، في هون لون اسود، وقت اللي بفكها بلاحظ هون دغري في ريزيستانس. قرب الضوء اللي على الشمال فوق زاوية، شكله في شي غلط هون، محروقة هيدي القطعة. نشوف شو بنعمل ان شاء الله خير. نسيت شغلة، هيدي القطعة اذا بنلاحظ في عنا هون خط 2 3 4، هذا اول واحد بيروح على الكمبيوتر تبع السيارة. في عندي هذا الازرق جاي لهون، وفي واحد هون بيجي على المسكة هيدي، وفي واحد هذا بيروح ورا في تحت الكرسي. هون تحت الكرسي في كمبيوتر اللي تبعت طرمبة الديزل، الطرمبة يعني بقلب الريزرفوار. بس انا هلا اول خطوة شفتها انه هذا هون دغري في شيء مو طبيعي. هلا بفحص فيها وان شاء الله خير. السيارة مثل ما حكينا لعبانين فيها على الاخير، وعاملين لها ايمولاتور لتبع الدركسيون. خلوكم معنا ان شاء الله خير. انا فتحت الكونتاك تمام. بنلاحظ هون حطيت بارد جوا، بيعطيني على خط الكن هاي 3.11 فولت، منو مزبوط يعني، عادة لازم يجي 2.5 فولت. واذا بحط على الخط اللو خط اللو هون اعطوني 1.8 فولت، يعني هذا لازم يعطيني هون اقل من الهاي، يعني الهاي يعني العالي واللو هو الواطي الاخف يعني. هون هذا عندك هون ريزيستانس بسموه بالالماني ابشلوس فيدرستاند، العامل المشترك بين الثلاثه هدول. لانه اذا بتعمل هلا دياغنوزي سكانر بفوت على السياره كلياتها، على الفيتيس ما بفوت، وعلى هيدي ما بلاقيها، والكمبيوتر تبع السياره ما بلاقيه. بس مندورها بتدور السياره، يعني انا هلا فاتح كونتاك بعطي خط للمارش بتدور للستارتا يعني. خير، بس المشكله مبينه واضحه هون عندي اياها، لانه ما عم يعترف انه هون بي محطوط، بس بي ار ان دي بس منه محطوط الفيتيس، وهذا الفيتيس ما بيتحرك، وشيلين الفيشه من تحت. هلا بدي ارجع اركبها من الفيتيس. بس خطوه خطوه انا دغري لاحظت انه الكامبوس عنده مشكله هيدا هون. ان شاء الله خير. اذا بنلاحظ هلا انا وشيلها لهيدي تغير معي الفولتاج بالكان هاي، وكان له نفس الشيء يعني. هذا اللي رايح على الموتير هذا تمام، وهذا رايح على الفيتيس كمان ما شبه شيء، وهدول اللي رايحين لورا لنا واحد للكمبيوتر الصغير تبعت طرمبة البنزين او الديزل، وهيدا واحد لهون.
اصبح انا شاكك بهيدي لانه في هون شكله مثل الزيت او مي، شكله مضروب الريزيستانس بقلبه. هذا نشوف نجيب واحدة منها ونجرب ان شاء الله خير. في عنا هذا شكل الحام تبعه تعبان، انا حفكه نظفه لانه فحصت من هون لهون ما عم تزمر، ومن هون لهون بتزمر، اصبح شكله في منه اخذ مزبوط. هذا مثل ما شفنا هون. هذا انا قريته، حطيت بالانترنت يعني نفس الكلمة SMD 30R0 اوم ريشنا. ريشنا يعني مثل كالكولاتور. فوت انا على هاي الصفحة هون، اكيد انا عندي 4 ارقام مثل ما حكينا، 4 1 2 3 4. بدي اشوف المعادلة تبعيته. قلنا 30 3، هذا الرقم الثاني، يعني اذا بتحط 2 بيختلف الرقم هون. نحن بدنا 30 بعدين حرف الR وهو 0. اعطوني المعادلة انه هو 30 اوم. اصبح عندي هون جنبين، جنب 30 اوم ب 30 اوم. انا حشوف قديش هذا بيعطي، اذا كانوا خربانين 2 يمكن نغيرهم. هلا منها متوفرة معي القطعة هيدي، بس بدي احاول هيك يعني جرب. ان شاء الله يكون مبين. هلا لو زمر ما لنا علاقة بالزمور، عم يعطيني 32 وتحت منها كلمة اوم، يعني 30 اوم اوكي. والتاني فاصل بالمرة ما في شي. هيدا هون فاصل ما في شي، وقلت له الحام بس ما في شي. وهذا هون 30 اوم، اذا واحد بلاحظ على هون على تحت. اوكي، هذا شغال وهذا مضروب. انا حشوف اذا في عندي ريزيستانس عادي وركب له اياه، بركي بيمشي الحال. جبت ريزيستانس عادي وشوف بيعطيني نفس الشي. هذا 32 30 اوم. انا هلا هذا اشيله من هون وركب له هيدي القطعة بس وقتية، نشوف ان شاء الله خير. ركبتها بهالطريقة انا هلا بس وقتية حتى اشوف شو حيصير معي. مثل ما شايفينها هي القطعة ركبت لها ريزيستانس. ان شاء الله يكون مبين لانه عتمة. مثل ما حكينا هذا تبع الموتور بيجي على رقم 1 هون. في عنا هذا هون دول فيك تحطهم كيف ما بدك، بس هن بنحطهم هيك تسلسلية. إذا ذاكرين الفولتاج لاحظت على الشغلة هلا هون اشتغل شكله. منشوف البي اشتغلت. البي شريك حط على الدي لشوف. نغير هلا هون اشتغل الانارية اخذ تمام. وهلا بدنا نشوف هون التصوير شوية تعبان بس عشان نستفيد كلياتنا. اذا تذكرين هيك ساعات الفولتاج قديش كان
هلا اعطوني 2.6 فولت مفتوح الكونتاك، والتاني 2.3 اصغر، يعني اللو والهاي. هلا اشتغل 100% كل شيء. انا هلا نشوف اذا بتضرب مارش او في عطل جديد. ضرب مارش تنشوف. ما في مارش، شكله في عطل كمان تاني، بس هي اول خطوه خلصنا منها. عملنا سكانر ونشوف شو حيطلع معي. حطيت له هلا انا عازل، هذا بالهواء السخن بضب على بعضه، اسمه بالالماني شرومف شلاوخ، اسم غريب. شو اذا بيتسكر معنا. سكرت، رجع محله. مثل ما حكينا خطوة خطوة إن شاء الله تم العملية بنجاح. مثل ما حكينا مغيرين هن هذا، مغيرين الدنيا كلياتها. مثل ما انه موضح هون، هيدي هي القطعة اللي أنا عملت لها ريزيستانس. بينجمعوا هدولي، هيدي تبعت المسكة مزبوط. أي والله. وهون عندك الموتور روم إلكترونيك اللي هي البي اس اي أو السم، وعندنا تبعت البنزين. في عد حسب كل موديل بموديله، وحطت لك هون 2009 تحته، وهون حسب كل موديل بموديله. بس المقصد هيدي تبعت البنزين. الكمبيوتر الصغير كمان جاي هون. وعندنا هذا الكمبيوتر اللي هو السم، جاي خطين لهون، كان هاي كان لو، ومنا على الكمبيوتر تبع السيارة. طلع معنا هون انه ريزيستانس منه مزبوط، غيرناها والحمد لله مشي الحال. لاحظت هديك الساعات كل ما اضرب مارش هذا الفيوز بيطق، بيفقع واحد. هيدي الريلي تبعت المارش، هيدي مغيرينها. ضرب مارش ريك، سمعنا فعل الفيوز. فيوز فقع هون، هاتين هذا هو. ضرب مارش، خليك درب. شايف محروق، هذا محروق. لذلك هيدي الريلي منا للسيارة. هاي انا حغيرها. لقيت انا وحدة هلا عندي هون مستعملة، ورجيكم اياها هلا كمان. اذا بنلاحظ هيدي الريلي اللي هن مركبينها، وهيدي الريلي غير. الارقام يعني بيجوا غير هون، شكله مقلوبة بالقلب. يعني اذا بحط انا هون، بحط هيدي هون، بنلاقي التوصيلة كلياتها تختلف بالمقلوب. هلا هنحط هيدي ونشوف. يعني شغلة غريبة عجيبة اللي اشتغل فيهم هدولي. حتى من دونها هلا ولا غيرت الفيوز هلا. هي ايد المعلم هيثم، كمان اسمه هيثم. نجرب هلا ندور. بسم الله الرحمن الرحيم. دورت الحمد لله رب العالمين. عملية جراحية ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هالموضوع يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في شغلة لاحظت عليها هون، هذا الفيوز اللي كان عم يحترق مكتوب ستارتا زيشرونج، لازم يكون اصفر 20 امبير، كان محطوط 10 امبير. تمام.
هون عندك الكليمة 50، يعني هي الستارتا هاي اللي كانت مضروبة مغيرينها. إذا بنيجي على البلان بنلاحظ هذا المارش الستارتا، هذا الخط جاي على هالريلي. الريلي هي 68 بعتقد، ايه رقم 68 على 50 تشتغل. الفيوز إذا بنلاحظ عليه هذا هو 20 أمبير عم يحترق من هون، لأنه الريلي خطأ مقلوبة قلب. تمام. أصبح أنا هلا هذا الفيوز لازم نغيره وحطه بدل 10 حطه 20 أمبير. بس حبيت أوضح أكتر كيف الطريقة. مثل ما شفنا الحمد لله هلا دورت عمل سكانن مثلا للموتير شو كان عم يعطي أخطاء. ريد قراءة، أكيد في أخطاء هلا كتير. هون أول شي ستارتا ريلي تبعت الأنلاسة تبعت المارش، هذا اللي كان عم يحترق الفيوز فيها. عنا فالهيبل مودول، هذا هو كمان عاطيني عطل. كان ده القديمين شتويجرت الكمبيوتر تبعت الجتريبه تبعت الفيتيس تبعت الجير بوكس. عندك الشتويجرت تبعت الكرافت شتوف بومب تبعت مثل ما حكينا هاي البنزين ورا بتيجي. وعندنا هون انتريب كامبوس اوف، يعني عنده كان المشكله الرئيسيه مثل ما صلحناها هونيك بالكامبوس. هلا انا حاعمل ديليت نشوف شو بيضل. ما في ولا خطأ، راح الاخطاء بالموتير. هلا اكيد بدي اقعد نظفها، انا ما حطول الفيديو لانه في عنا كمان كذا خطأ. في عنده الاربك مضوي معه، وهيدي هون لك كيف تلعب كلها فكين له اياها مخربين له الدنيا. خير، لكن ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هالموضوع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.